Salam alaikum. غنشوفو دابا لو dernier exercice في la série 6 على بركة الله. En multipliant une matrice A de dimension n et m avec une matrice B de dimension m et p, on obtient une matrice C de dimension n et p. Maintenant, on a la méthode de multiplication de deux matrices. Alors, كيفاش كنديرو la multiplication de deux matrices؟ عندنا لي ماتريس هما هادو، هادي لا ماتريس A، هادي لا ماتريس B، وهذا الريزولتا ديال A فوا B كيعطينا ماتريس C. الوغ اولا قالي لا ماتريس A عندها الديمونسيون ديالها عندها n و m، لا ماتريس B عندها m و p، و C خصها تكون عندها n و تكون عندها p، يعني تكون عندها النومبر دي لين ديال لا ماتريس الاولى و لو نومبر دي كولون ديال لا ماتريس الثانيه. اذا هاد ام ما غتبقاش، هادي غتمشي مع هادي. كيفاش؟ هادي خصنا نجيبو هاد لاكاز الاولى نضربوها في هاد لاكاز هادي، نزيدو عليها هاد لاكاز هادي بي ونضربوها في هادي، ونزيدو عليها سي ونضربوها في هادي. اذا قلنا الاولى مع الاولى، الثانيه مع الثانيه، يعني الاولى دي الاولى في لا لين مع الاولى في لا كولون، الثانيه في لا لين مع الثانيه في لا كولون، الثالثه في لا لين مع الثالثه في لا كولون، انسي دو سويت. غنجيو عاوتاني للسطر الثاني غنديرو هادي، نسيت هادشي كامل غنديروه توتال، يعني الريزولطا ديال هاد لوبيراسيون، يعني هادي في هادي زائد هادي في هادي زائد هادي، التوتال كله غيتحط في هاد لاكاز هادي، يعني التوتال غيتحط في هاد لاكاز، و لاكاز الثانيه اش غيتحط فيها هادو نيت مي غيضربو في هاد لا كولون الثانيه، يعني بلا ميم ميثود A فوا كيو بلس بي فوا اس بلس سي فوا او، يعني كيف ما ضربناهم في هادو نضربهم في هادو، التوتال غنحطوه هنا. غنهبطو للسطر الثاني او عاوتاني لا ميم شوز اف جي حتى غنكملو هادشي ديالنا. الوغ هنا ساهله في الديسان، ساهله باش نديروها، هي حطينا، ولكن في البروغرام كيفاش غنديرو لها؟ اولا غنديكلاريو لي طابلو اللي نخدمو بهم اوني ديمونسيون، لي طابلو ا و بي و سي. ا عنده ان و ام، غنطلبو لا ديمونسيون، نطلبو الرومبليساج، من بعد غنطلبو بما ان حنا عندنا ام، اذا ام راه هي لي لين، ما كاينلاش نطلبوها من ليوتيزاتور مره اخرى، اذا نطلبو منو غير بي. حنا عندنا ان و ام، اذا هنا غنحطو ام ونطلبو منو بي، و من اون فوا غيعطينا ليوتيزاتور لا ديمونسيون ديال الطابلو يعطينا بي، سي غنحطو ليه ان و بي، يعني سي ما نطلبوش من ليوتيزاتور، انما هذا غيكون يعني داكشي اون باراليل مع لي دوني ديال هاد لي طابلو بجوج او بيان لي ماتريس. الوغ من بعد كيف ما قلت منين نديرو لا ديكلاراسيون ونطلبو من ليوتيزاتور الرومبليساج، غادي تجي الدور ديال البروغرام باش انه يعطينا هاد الريزولطا هادي افيشيه في الاخر ديال لا سيزي. الوغ قبل ما نمشيو للبروغرام شوفوا شنو خصنا، يعني ليسونسيال شنو هو اننا غناخدو لاكاز ديال ا غنضربوها في لاكاز ديال بي، نزيدو عليها لاكاز ديال ا في لاكاز ديال بي، عاوتاني لاكاز ا لاكاز بي 3 مرات. حنا كنخدمو بلي بوكل، ما كاينش نبقاو نكتبو ليه ا ديال 0 ا ديال 1 ا ديال 0 ا ديال 2 ا ديال، لا حنا غنخليو هادي بحال هكا ونديروها وسط واحد لا بوكل كتبقى الدور. وهنا شنو غادي نديرو واحد لا سوم ايكال 100 بلس، وديك لا سوم غنعطيوها 0، اي في كل مره ا فوا بي كتزاد للسوم، يعني ا زائد ا فوا، يعني حنا قلنا ا و بي في لي ماتريس، بالنسبه لي كاز مشى عندنا ا فوا بي زائد بي فوا ار زائد سي فوا تي، اذا هادشي كيبقى يتجمع كيتحط لنا في هذيك اس، و اس في البدايه ديال لابوكل غنعطيوها 0، يعني في مكان كدور لابوكل كتجدد هذيك اس كتولي 0 باش ما تبقاش مسجله لنا داكشي القديم وتزاد شي على شي وما عطاناش داكشي اللي بغينا. الوغ هنا شنو غنديرو؟ حنا قلنا غنديكلاريو هادي عندها اي و جي، مثلا اي جي، شنو خصنا نعطيو لهادي؟ بما ان هادي جي ام عندها كتساوي مع ام، اذا جي خصها تكون حتى هنا،
اذا هنا خصها تكون جي، وهنايا ك. وهاد اس هادي اللي درت انا هنايا، هاديك لا فالور اللي غتكون فيها هي لا فالور اللي غتكون في هاد لاكاز ديال السي، يعني باينه فهو داكشي اللي كيبقى يتجمع هو هذا، هادي كتجمع مع هادي مع هادي، يعني لا ماتريس لاكاز ديال هاد لا ماتريس في لاكاز ديال لا ماتريس الاخرى. اذا هادي حتى الاخر غنبدلوها، غنديروها السي، نحطو فيها واحد لاكاز، غنخدموها بروفيزوارمون نفهمو بها، نقدروا كاع نوظفوها في البروغرام، وفي الاخر نديرو لها واحد لافيكتاسيون، نعطيوها السي ديال هادي غتو اس، باش الدور اس غتو عاوتاني زيرو، تزاد فيها واحد لا فالور جديده وتحط في لاكاز يانسي دو سويت. مي اللي عندنا دابا حنا المشكل هو شنو غنحطو هنا وشنو غنحطو هنا وشنو غيتحط هنا وشنو غيتحط هنا. غنحطو هنا جي، وهنا جي، وهنا ك. علاش؟ عندها ان و ام، ان حطينا فيها اي، و ام عندها جي، اذا هاد لاكاز هادي غتسمى ب اي جي. الوغ شنو غتزاد عليها؟ غتزاد عليها بي، لاكاز ديال لا ماتريس بي اللي عندها جي و ك، يعني عندها ام و بي. اذا هنا جي حنا مثلا قلنا مع بي، عندها هي واحد واحد، حنا غنحسبوش ما نقولوش زيرو زيرو بالنسبه للطابلو، غنقولو داكشي يعني على حساب اللي كنعرفو، لاكاز واحد واحد مع لاكاز واحد واحد. اللي جينا لبي غنقولو لاكاز ان دو مع لاكاز دو ان، يعني لاكاز جي لاكاز ديال اي جي، هاد جي غتعاود لينا وعاد تعطينا كا، يعني واحد جوج جوج واحد، هنا واحد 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 واحد. غنشوفو دابا الثالثة، غنقولو واحد ثلاثة، يعني السي هنا هي ثلاثة واحد. اذا داكشي اللي تيكون هنايا في هاد الجي هادي هو اللي تيكون هنا. الوغ هاد الجي غتعاود لينا جوج مرات، عاد الاخرى تتكون فيها كا، يعني ديال لي كولون. مي هنا راه باقي ما درت والو، هنا بحال انا خدام غير بجوج ديال لي بوكل فوق، مي انا هنا خصني نخدم 3 ديال لي بوكل، 3 بوكل فوق، لان عندنا 3 ديال لي ماتريس، وغير جوج ديال لي ماتريس غير خصنا ليهم جوج ديال لي بوكل فوق، باش يعني باش نديرو لهم هاد الكالكول هذا، عاد باش نافيكتيهم لا ماتريس الثالثه. شوفوا دابا في البروغرام باش يبان لينا اكثر. الوغ اول حاجه كيف ما قلت كنديكلاري لي زونتي اللي خدم بهم، دوني لو نومبر دي لين لا ماتريس ا، نقراو ان، نقراو ام. الوغ هنا نافيكتيو الا نعطيوها ان و ام لان عرفناهم، من بعد نطلبو لومبليساج ديال لا ماتريس ا، دوني نومبر دي كولون لا ماتريس بي. علاش ما طلبناش منو لي لين؟ لان لي لين عارفين هما ام، يعني هما لي كولون ديال لا ماتريس ا، يكفي اننا نطلبو منو بي، يعني ما نطلبو من لوتيزاتور بي لي كولون ديال لا ماتريس بي، غنشدو هاد ام غنحطوها هي لي لين ديال بي. وبما ان كتعملوا عندنا ان و ام و بي، اذا حنا كنعرفوا التوتال، يعني الريزولطا ديال ديك لا مولتيبليكاسيون ديالهم كيعطينا لا ماتريس سي اللي لا ديمونسيون ديالها ان و بي. حنا عندنا ان و بي دخلها دابا، اذا شي غنديروا لها افيكتاسيون نحطوا فيها ان و بي. الوغ بعد ما عرفنا دابا لي ديمونسيون، هنا نسيت هنا الغومبليساج ديال لا ماتريس الثانيه، هنا ا و بي، هادشي كله لوتيزاتور اللي تيدخلوا لينا. الوغ دابا هنا غيجي الدور ديال البروغرام. هنا البروغرام هادي غير بغيت نديرها غي افيشي ليا لا ماتريس الاولى، وهنا غي افيشي ليا لا ماتريس الثانيه. ما بغيناش نديرهم ما نديرهمش ماشي مشكل، كان هادي باينه. الوغ هنا هاد لا بارتي هي لا سوليوشن ديال ليكزارسيس. الوغ هنا فيت اتونسيون، اولا تنديكلاري واحد لا بوكل فوق كنعطيها ان، كنجي كنديكلاري واحد لا بوكل فوق، كندير هنا واحد اونتيزا من بعد غنعرفو هادي ديالاش. كندير واحد لا بوكل فوق كنديكلاريها كنعطيها كا، هنا فيت اتونسيون كنعطيها كا،
كنعطيها كوم ديمونسيون كنعطيها بي. علاش عطيتها بي؟ نورمالمون خصني نعطيها نبدا ب ان ام، عاد ندير ام بي. الوغ هنا بديت ان بي، وسط هاد ان بي غندير واحد لابوك اخرى فور عاد باش غندير فيها ام. علاش هادشي كامل؟ هنا غنحاول ندير لا ميثود اللي خصني نخدم بها اللي كنت ذكرت هي اس. عاد نرجعو نديرو سي. الوغ هنا اس عطيتها زيرو هنايا ونديكلاري اس هنا. شنقول ليه؟ اس هنا كتساوي صفر، اس كتساوي اس زائد ا ديال اي جي فوا بي ديال جي كا. يعني هادشي اللي درنا هنا اي جي ا ديال اي جي فوا بي ديال جي كا. واخا مي انا علاش سبقت بي على ام؟ لان انا عندي ام كتعاود جوج مرات، اذا هي اللي خصها تنقولوا تختزل، يعني ما غتبقاش. مثلا هنا عندنا ام فيها 3، حنا بغينا هادشي كيتعاود 3 المرات، يعني حيت ام فيها 3 الو غادي غتعاود 3 المرات، 3 ديال الدورات كاينين هنا.